ويهضر على لي روتشيلد. الناس تقول اوه هذا ما يخافش، هذا يفضح لي روتشيلد اون بليس مسلم ويدافع على الاسلام وكذايا. اذا الناس تولي تامنوا والناس يولوا يتبعوه، وهما في الحقيقه يخدموا به ويخدم لمصلحتهم، وهما اللي سمحوا له باش يهضر عليهم. يعني الانترنت راهي تغلب لي فيديو اللي يهضروا على لي روتشيلد وكذايا. تسمى لي روتشيلد غابت لهم ينحوهم. معظم وسائل الاعلام اترافير لو موند تاعهم فو كروايا ما يقدروش ينحوهم، بصح هما مخلينهم سبيسيالمون هذا الشيء. واحد الوقت لما كانوا لي روتشيلد ما يخلوا حتى واحد يهضر عليهم، كاينه واحد لاشين اونغلاز نسيت اسمها، وكان كاين واحد الجورناليست اللي تما دار ان دوكيومونتير على لي روتشيلد. عباكم واش داروا؟ راحوا شراو كومبليتمون هذيك لاشين. بصح هذاك الوقت. اما الان الخطه تغيرت، هما اللي ولاو يسمحوا الحمقى كيما هذا باش يهضروا عليهم، وبعدها يدخلوه في الصف ويدخل في الصف كيما يحب. يعني وهما اللي يدافعوا عليه ويديروا له الطريقه. المهم الفيديو الاولى لما كان مع سورال وديودوني، هذاك الوقت كان معاه لا سورال وكان مع ديودوني، وحوس يديروا ريبيوتاسيون، حب يدير اسم على حسب سورال وديودوني. وبيان سور مالغريتو تعرف شويه في فرنسا ولا هكا يبلبل شويه، بصح جامي عرضوه لي زيميسيون فريمون فريمون امبورطونت وكذا. حب يقول تقعد ان شيان، هذا ما كان. وهاد التصويره تاعو معاهم، يعني مع سورال وديودوني، ويدير في لاكونال. يعني لاكونال في الحقيقة هو سي لو جاست دو سالو نازي. بصح ديودوني يديرو انفيرسي، ديودوني يديرو يسبه اليهود وغيرها، وما يهمنا لا ديودوني لا انا سورال. حنا ما راناش هنا باش ندافعوا عليهم، حنا رانا نحوسوا برك نبينوا باللي هاد البنادم ماشي انسان. هاو كان معاهم البارح او دار عليهم اليوم. فقط نحوسوا نبينوا للناس باللي هاهم الحمقى اللي راهم يدعيو المسيرات او النوفمبر. هاهم واش يكونوا. البارح كنت معاهم، اليوم درت عليهم. ياك انت فور، ياك انت تعرف، ياك انت تويزان ليبر بونسور وتبلبل وتهف وكدايا. كيفاش كنت معاهم وكيفاش كنت وليت دوكا ضدهم؟ تو سامبلومون خاوتي قلناها، هاد العباد يزون با فاس، ما عنده حتى مبدأ. ومالك بن نبي قال، يعني هذا يقول على روحه بلي شي انا انتيليكتوال وانا مثقف، ونهار كومبلي هو يسب في الناس اللي ما يعرفوش، وزعما داير روحه هو ما رانيش فاهم كيفاش. قال مالك بن نبي، وهذا ماشي كلامي باش ما يجوش الناس يبداو يطاكيو فيا وكذا، خاطش الناس ما تعرفش الحقيقه. قال انه عقل المثقف يتغير يوم بعد يوم، بل يتغير ساعه بعد ساعه، ويتاثر بالافكار التي تاتيه من الخارج والتي تاتيه من الغرب. الا انسان اللي تكون عنده عقيده بيان في الدين، ما يكونش تافه، ما يكونش يتانفلونصا بهم، ماشي يشوفهم داروا صواري وكذا شربوا ايا والله غنشرب وكذا. يكون عنده عقيده، هذاك الانسان ما يتهفش. اما المثقف الغبي اللي ما تكونش عنده عقيده ومنبهر بلي زيكريفان تاعهم والمستشرقين هادوك، وانا هضرنا على هذا الكلام سابقا، يبقى هذاك يروح فيها. هذا ما كان خاوتي. اما هذا الاحمق كما قلنا زعما يدافع عن المسلمين في فرنسا، ونهار كومبلي هو زعما يهضر ويعطاكي في إيريك زيمور وميلونشون وغيرهم، وهو في الحقيقة واقف معاهم. هو داخلها في اس او اس راسيزم وغيرها من الامور. هاو خونا مالك راه دوك نخلي له ليا من بعد هضر على هذا الامر. هو يعني راهو بيان تما في فرنسا ويعرف هذه الامور خير مني وخير منا. راح نخلي الرابط ديالو باش تسمعوه. هاو مالك مثال للجزائري اللي يحب بلاده، انسان باين حار على بلاده. اما انت يا سي لايبي خرطي في خرطي، إيريك زيمور هما اللي داروه، وانتايا هما اللي داروك باش تقعدوا تهضروا وديروا سكاتش للناس. اذا يا خوتنا لا تنخدعوا بمعسول الكلام. هاد الخباثه الحمقى وهذا الانسان يعني فريمون ما درتش عليه بحث طويل باش نتفاهموا. بصح يعني هو فمو دوك ندير لا فيديو تاعو تانيك، قال باللي جون ماري لو بان انسان مليح، والان راهو كونتر يعني الان سورال، وقال بلي الان سورال يعني سي ان انتيسيميت وكدايا ومنو. براف ومدح تانيك جون ماري لو بان. هاي لا فيديو تاعو خاوتي سمعوها، وكما قلنا من قبل اروح انت وفهم. Maintenant, rentrons dans le vif du sujet, c'est-à-dire Le Pen. Bon, maintenant vous savez très bien que nous avons vécu dans un paradigme assez ridicule, assez dégénéré, assez kaliouguesque, qui nous explique que Le Pen, c'est le grand méchant loup, c'est l'ogre. Hein, si vous voulez faire peur à votre petit, vous lui dites tu t'endors tout de suite ou sinon j'appelle Jean-Marie. Voilà, et le petit, ben écoutez, il s'endort de suite, quoi, sinon Jean-Marie va venir le manger. Comme dit Dieudonné, il l'a appelé, il était dans le jardin en train de torturer un chat. Voilà. C'est ça, c'est une image, enfin, vous voyez très bien, et là je parle aux Maghrébins et aux Noirs, qui ne peuvent absolument pas se défaire de cette idée que Le Pen est un sauvage,
est un criminel, est un nazian, et, enfin, etc., etc., etc. Bon, en général, là maintenant, c'est fini tout ça. Hein. Les gens commencent à comprendre. زاد سب الجيش تاعنا اترافير لي فيديو لي زانفورماسيون اللي داهم من عند شكون، من عند الضب بن سديره. دوكا بن سديره ندي من عنده انفورماسيون. ياك انت تويزان ليبر بونسور، انت فور وانت تعرف وانت كدايا، تدي انفورماسيون من عند الطليبه وتجي تحكيها للناس وتحكي عليها ودير لاناليز، اون اناليز بيدون. كيما يقول هو اون اناليز اكسترا اوردينير، نهار كومبلي هو اكسترا اوردينير. وزاد هضر على عبدو سمار، قال عرضناه يعني باش يدير اون كونفيرونس ولا ما على باليش واش يدير معاهم، وموراها قال مزيه ما جاش. نزيدو نقولوا لك ياك تويزان ليبر بونسور، بورتون سيتي كلار كو عبدو سمار باين لوش من الاول. كيفاش ما قدرش تفيق له؟ براف. داير يعني في لي بلانت اللي دارهم كونتر الان سورال، يعني لي بلانت اللي ديبوزاهم الان سورال ديبوزاهم في 2014. اي با حتى ل 2018 باش ندارت لودونس، اي بعد 4 سنوات كامله. بيزار. داير لا فرونس تو الموند سو بوز دي كيسيون فرنسا كي بروتيج سليم لايبي، خاطرش قالك سي با نورمال نهار كومبلي هو يهدر وواحد ما يدنا له. اما البعض في فرنسا معروفه خاوتي، اللي يغلط يهدر على اليهود ولا يغلط يعني يهدر على كش واحد سون بروف ولا كدايا، يتقبوه بلي بروسي ويلحق مام يجوز الحبس. وهاو الان سورال افضل مثال باش ما يبداوش يقولوا علينا رانا ندافعوا على الان سورال ولا كش حاجه. وقال المحامي تاع الان سورال انه سليم لايبي قدم نفسه يعني في المحكمه على انه ضد من هم ضد اليهود، حب يكون كونتر لونتيسيميتيزم، وقال راهو كونتر لا ميزوجيني. لا ميزوجيني هي كراهيه النساء، يعني داخله في الفيمينيزم وكذا وهذوك الحكايات هذوك. وضد من هم ضد المثليين، حب يقول الي كونتر الناس اللي راهم كونتر لي زوموسيكسوال. Voilà comment il s'est présenté. يعني هاي لك خاوتي. Il s'est présenté comme un lanceur d'alerte luttant contre l'antisémitisme, la misogynie et l'homophobie. وبيان سور شكون اللي ربح؟ ربح سليم لايبي. والسؤال يبقى مطروح، شكون اللي راهو يحمي فيه؟ الجواب باين خاوتي وكلش باين. خرج كتاب لافايت دو موند مودرن، هو في الحقيقه سي اون سويت تاع كتاب اللي خرج في لي زاني 1927 الله اعلم، اللي اسمه لا كريس دو موند مودرن تاع الكاتب الفرنسي روني غيون. والسياسه الفاسده، هضر على السياسه الفاسده وهضر على لو موند هذا كيفاش راهو يسير، وهضر بلي ما كان لا ديمقراطيه لا والو. اذا وعلاش راك تخلط توكاتيك في الجزائر مادام نتايا هضرت على كاع هذوك الامور؟ يعني ان شاء الله برك يا خاوتنا برك الجزائريين يفيقوا ونحميو بلادنا خاوتي. كما يقولوا لازم نحميو بلادنا كالرجال حتى لا نبكي عليه كالنساء. اما فيما يخص يعني السيارات هذوك، رانا شفنا باللي كاين طوموبيلات كسروهم في خليفه بوخلفه، يعني وكيلو ربي اللي دار هذاك الامر. كاين انسان كاباب مسكين حياته كاع هو يلم في الدراهم هذيك الطوموبيل، كي تقيس له الباب تاعها يحس الضربه في قلبه تاع المعزز عليه، يجي انسان يكسرها له. وبيان سور حاجه باينه دوك يخرج علينا زيط وكذا يقول لك النظام هو اللي دار هذا الشيء باش يخوفوا الناس باسكو راهم خايفين من مسيره اول نوفمبر وغيرها من الامور. بصح نقدروا نفسروها اوترومون تانيك، نقدروا نفسروها بلي سيتي دو فونداليزم، ان طرافاي خدمه اللي مدارين يديروها. راني كابر في كارتي بوبيلار، راني عايش في كارتي بوبيلار، على بالي مليح العقليه كيفاش تسير. كاين عباد باركينغ ما تخلصوش يتقبل روادي، كاين حومه نضنا الصباح واحد 16 طوموبيل روادي متقوبين. هاد الامور ما يهضروش عليهم. هاد الامور اللي كاين عباد، يعني كان امر ثاني حبيت نهضر عليه فيما يخص المسيرات وبعد بعض يعني الفواقر اللي مدارين نشوفهم في المسيرات. كاين يعني في الحومات في لي كارتي بوبولار شغل ولات الا مود في النظام السابق، ولات الا مود يجي يعني اللي سموهم حنايا العرايه، لازم نهضروا هكذا، سموهم العرايه زعما لا مافيا وكذا ودوك زعما والواعرين ومنا، يروح يخبطها ومن بعد كل يوم شكون اللي يجي يعرش في الحومه ويدير الهول ويبدا حاشاكم يبدا يطيح ويسب وكذايا. كان عباد شفتهم في المسيرات يسبوا في الجيش تاعنا ويسبوا في لابوليس ويبروفوكيو في لابوليس، وهما والله غير كي يجوا هذوك العرايه ويبداو يعرشوا في الحومه غير يتخباو كاع في الدار، واحد ما يحبط وواحد ما يقول له يا سيدي ديرك شي حاجه، على بالكم واش يديروا تليفوني ولا بوليس؟ ياك انت راك تسب في لابوليس، علاش راك تليفوني لا بوليس؟ ولما ننترفونيو ونحبطوا نضربوا هذاك العريان، هو الاول اللي ديبوزي بلانت، اي بورطون هذاك العريان لقاوه في المسيرات يسب تانيك في لابوليس. بصح هو انت خلاص ضربوه تروح خلاص سي بون سلام عليكم، ودوم داك يجوا ليك يديبوزي بيك بلانت. ياك تضلوا تسبوا في لابوليس، وعلاش تروح ديبوزي بلانت عند لابوليس وانت اللي تضل مخبي في الدار؟ كل مرة
تسمع حاشاكم خاوتي من داك انسان يتقلق يبدا يتيريبك، تسمع حاشاكم تطيح تحت دارك وما دير والو تريح ساكت، ومن بعد هذيك تلقاك في المسيره وزعما لي زوم وزعما كدايا وتسب في الجيش تو سامبلومون باسكو الجيش ما دار لكم والو. نتوما عريان في الحومه ما قدرتولوش، عريان في الحومه كاع تخافوا منه وكاع تطلعوا لدياركم وتغلقوا بيبانكم، الحق تسب في الجيش. يعني وما راناش نهضروا على كاع الناس خاوتي، جميع انسان ضروا الكلام اللي راني نقول فيه، خاطش على بالي من داك يبعثوا لي عباد انا تو سامبلومون بلوكيهم هذوك العباد باسكو تعيا من راسك، بصح جميع انسان راح يضروا هذا الكلام. دير في بالك بلي انت داير هكا، انت كي يجوا العرايا تحت حومتك ويبداو يديروا في السينما تروح تتخبى كي المراه في الدار وما دير والو، وبالجمعه كي يكونوا الغاشي وكذا ديروا القلب سي تو طافي نورمال وتبداو تسبوا في الشرطه والجيش. روح بريميرمون بدا بهذاك العريان تاع حومتك ودير قيمة لعمرك وقيم روحك قدام لا فامي تاعك وقدام الناس، وديروا به كش عفجة ولا ديروا لك شي حاجة ولا، ومن بعد هذيك روحوا سبوا الجيش، ماشي تسبوا الشرطة وتسبوا في لابوليس نهار كومبلي وانتوما تسبوا في لابوليس، وكي تصرى لكم كش حاجة نتوما الاولين اللي تروحوا ديبوزيو دي بلانت. هذا ما كون خاوتي والسلام عليكم.